بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي هديتني فلهوت، ووعظت فقسوت، وأبليت الجميل فعصيت. ثم عرفت ما أصدرت إذ عرفتني، فاستغفرت فأقلت، فعدت فسترت. فلك إلهي الحمد. تقحمت أودية الهلاك، وحللت شعاب تلف. تعرضت فيها لسطواتك، وبحلولها عقوباتك. ووسيلتي إليك التوحيد، وذريعتي أني لم أشرك بك شيئا، ولم أتخذ معك إلها، وقد فررت إليك بنفسي، وإليك مفر المسيء، ومفزع المضيع لحظ نفسه الملتجئ. فكم من عدو انتضى علي سيف عداوته، وشحذ لي ضبة مديته، وأرهف لي شبا حده، وداف لي قواتل سمومه، وسدد نحوي صوائب سهامه. ولم تنم عني عين حراسته، وأضمر أن يسومني المكروه، ويجرعني زعاف مرارته. فنظرت يا إلهي إلى ضعفي عن احتمال الفوادح، وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته، ووحدتي في كثير عدد من ناواني، وأرصد لي بالبلاء فيما لم أعمل فيه فكري. فابتدأتني بنصرك،
وشددت إزري بقوتك، ثم فللت لي حدا، وصيرته من بعد جمع عديد وحده، وأعليت كعبي علي، وجعلت ما سدده مردودا علي، فرددته لم يشف غيظا، ولم يسكن غليله، قد عض على شواه، وأدبر موليا، قد أخلفت سرايا. وكم من باغ بغاني بمكائده، ونصب لي شرك مصائده، ووكل بي تفقد رعايته، وأضبأ إلي إضباء السبع لطريدته، انتظارا لانتهاز الفرصة لفريسته، وهو يظهر لي بشاشة الملق، وينظرني على شدة الحنق. فلما رأيت يا إلهي تباركت وتعاليت، دغل سريرته، وقبح من طوى علي، أركسته لأم رأسي في زبيته، ورددته في مهوى حفرته، فانقمع بعد استطالته ذليلا في ربق حبالته، التي كان يقدر أن يراني فيها، وقد كاد أن يحل بي لولا رحمتك ما حل بساحته. وكم من حاسد قد شرق بي بغصته، وشجي مني بغيظه، وسلغني بحد لسانه، ووحرني بغرف عيوبه، وجعل عرضي غرضا لمرامي، وقلدني خلالا لم تزل فيه، ووحرني بكيده، وقصدني بمكيدته، فناديتك يا إلهي مستغيثا بك، واثقا بسرعة إجابتك، عالما أنه لا يضطهد من آوى إلى ظل كنفك، ولا يفزع من لجأ إلى معقل انتصارك.
فحصنتني من بأسه بقدرتك، وكم من سحائب مكروه جليتها عني، وسحائب نعم أمطرتها علي، وجداول رحمة نشرتها، وعافية ألبستها، وأعين أحداث طمستها، وغواشي كربات كشفتها، وكم من ظن حسن حققت، وعدم جبارت، وصرعة أنعشت، ومسكنة حولت، كل ذلك إنعاما وتطولا منك، وفي جميعه انهماكا مني على معاصي، لم تمنعك إساءتي عن إتمام إحسانك، ولا حجرني ذلك من ارتكاب مساخطك. لا تسأل عما تفعل، ولقد سئلت فأعطيت، ولم تسأل فابتدأت، واستميح فضلك فما أكديت. أبيت يا مولاي إلا إحسانا وامتنانا وتطولا وإنعاما، وأبيت إلا تقحما لحرماتك وتعديا لحدودك، وغفلة عن وعيدك. فلك الحمد إلهي من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا تعجل. هذا مقام من اعترف بسبوغ النعم وقابلها بالتقصير، وشهد على نفسه بالتضييع. اللهم فإني أتقرب إليك بالمحمدية الرفيعة والعلوية البيضاء، وأتوجه إليك بهما أن تعيذني من شر الشيطان الرجيم، فإن ذلك لا يضيق عليك في وجدك،
ولا يتكأدك في قدرتك، وأنت على كل شيء قدير. فهب لي يا إلهي من رحمتك ودوام توفيقك ما أتخذه سلما أعرج به إلى رضوانك، وآمنوا به من عقابك،